جلسات المتتالية هي مطلبنا من أول يوم دخلنا إلى اعتصام بالمجلس النيابي. أول ما نعرف تفاصيل هذا الحوار بيكون عندنا موقف إيجابي أو سلبي. قد يكون الرئيس بري يناور، فإذا كان عم بيناور نحن واجبنا يعني نلحقه على باب الدار بهذه المناورة ونقول له تفضل إلى جلسات متتالية.